خلّيني أسألك سؤال صريح، هو ليه وأنت في العشرينات حاسس إنك تايه؟ ليه كل اللي حواليك بيجروا وأنت لسه واقف في مكانك؟ ليه دايمًا حاسس إنك متأخر حتى قبل ما تبدأ؟ أنت مش متأخر، أنت مش فاشل، أنت مش لوحدك، المشكلة الحقيقية أغلب شباب العشرينات عندهم نفس الإحساس، لازم يكونوا حاجة كبيرة دلوقتي، لازم ينجحوا بسرعة، لازم يكون عندهم شغل ومكانة واستقرار وعلاقات وفلوس، وإلا يبقى فيهم حاجة غلط. المشكلة الحقيقية مش فيك، المشكلة في الصورة اللي اتزرعت جوه دماغك. إحنا اتربينا على فكرة غلط، اتربينا على فكرة إننا نشوف نجاح الناس من غير ما نشوف رحلتهم، نشوف النتيجة من غير ما نشوف الألم، نشوف القمة من غير ما نشوف السقوط. المقارنة هي الصورة الأولى للعشرينات. أنت بتصحى الصبح، بتمسك الموبايل، بتشوف شخص نجح، شخص سافر، شخص اتجوز، وفجأة بتلاقي حياتك واقفة. خليني أقول لك حاجة مهمة جدا، أنت مش متأخر، أنت ماشي في طريقك. العشرينات مش سباق، العشرينات مرحلة بناء، مرحلة تبني فيها حياتك اللي جاية، حياتك المستقبلية. بتتعلم من أخطائك، بتتعرف على نفسك، بتعرف نقاط قوتك ونقاط ضعفك. خليني أقولك الحقيقة اللي محدش هيقولها لك، مفيش حد ناجح بجد وارتاح في العشرينات. الراحة بتيجي بعد التعب، الثقة بتيجي بعد الشك. انت مش فاشل عشان تايه، انت طبيعي، واللي مش طبيعي انك تستسلم وتصدق انك قليل. خليني اديك 3 حاجات هيساعدوك على تغيير حياتك للأفضل ووصولك لنجاحك. رقم 1، ما تقارنش رحلتك بغيرك، قارن رحلتك بنفسك امبارح وبس. رقم 2، اختار هدف صغير، ركز على مهارة واحدة لمدة 3 شهور واشتغل عليها واتقنها كويس جدا. رقم 3، استمر واشتغل حتى لو مش واثق. الثقة مش شرط للبداية، الثقة بتيجي نتيجة الاستمرار. لو محدش قبل كده قالك انت كفاية، انت في الوقت الصح، انت لسه قدامك عمر كامل. العشرينات مش نهاية الطريق، العشرينات هي بداية أول صفحة حقيقية في حياتك. لو الكلام ده أثر فيك، ولو حاسس إنك محتاج حد يفهمك ويمشي معاك خطوة بخطوة، اشترك في قناتي الآن، رحلة النجاح مع الكوتش أماني بودكاست. وما تنساش إنك تفعل الجرس عشان يوصلك كل الحلقات اللي بنزلها. دي حلقة من بودكاست قوة العشرينات، هيساعدك على تحقيق أحلامك وأهدافك، ووصولك للنجاح الكبير، وحل بإذن الله لأي مشكلة بتواجهنا في العشرينات نحو طريقنا ونحو نجاحنا. اشترك الآن، لأن هنا بنتكلم بصدق وبنبني نفسنا من الصفر. إلى اللقاء في الحلقة القادمة مع الكوتش أماني.